هل فعلا شيهان رفض حب عليا؟ ولا هو بيهرب من مشاعره كل مرة؟ بس يا ترى المرة دي هيقدر يهرب؟ ولا هيفاجئنا ويواجه عليا بالحقيقة اللي مخبيها جواه ومش بس كده، في تطور كبير ومفاجئ هيغير كل حاجة. اكتشاف مكان الراجل السوري اللي شايل سر كبير عن مين قتل بوران. هو فعلا أجمل السبب في موت بوران؟ ولا في ناس تانية متورطة ولسه مختفية عن الصورة؟ استنوا، لأن الصدمة اللي هتواجه شيهان وعليا هتكون أكبر بكتير من اللي بنتخيله. صداقات كنا فاكرينها حقيقية هنكتشف إنها كانت ناوية على حاجة تانية خالص. مينا قريب جدا هتفقد الطفل. بس السؤال الكبير، إيه هيكون رد فعل عليا لما تعرف إن مينا حامل؟ الأسئلة كتير. هل شيهان هيرفض حب عليا؟ ولا أخيراً هيعترف؟ ولا هيكسر قلبها بخبر صادم ويقولها إن مينا حامل بطفل منه؟ خليكم معايا للآخر، لأني هكشف لكم كل حاجة بالتفصيل. تسريبات، توقعات، واللي هيحصل بين شيهان وعليا في مشهد السينما هيخليكم مش قادرين تغمضوا عينيكم. قبل ما نبدأ، عندكم دقيقة؟ لو لسه مش مشتركين في القناة، يلا اشتركوا دلوقتي وفعلوا الجرس علشان ما يفوتكمش كل جديد، واعملوا لايك لو الفيديو عجبكم. الفيديو النهاردة مليان أحداث مش هتصدقوها، أسرار هتتكشف. تابعوا التحليل معانا للنهاية علشان ما يفوتكمش أي تفاصيل، واكتبوا لنا رأيكم في الكومنتات، عايزين نسمع أفكاركم. يلا بينا نبدأ. التسريبات بتقول إن النهاية الحزينة قربت. بالنسبة لشاهين، نارا، زيرين وكايا، كل اللي شفناه لحد دلوقتي كان مجرد البداية، بس اللي جاي هيكون أصعب وأقوى ومليان وجع أكتر. تتوقعوا إيه اللي ممكن يحصل؟ أنا عن نفسي شايفة إن زواج نارا وشاهين هيتم فعلاً، بس العلاقة بين نارا وكايا دي نهايتها قربت، ودي لحظة صعبة هتكون عليهم هما الاتنين. أما زيرين شكلها هتستسلم للأمر الواقع وهتقرر تعيش مع ديمير حتى لو قلبها في حتة تانية. يعني اللي جاي في الحلقات مش بس صادم، ده موجع كمان، وكل شخصية هتدفع تمن اختياراتها. بعيداً عن إنها المرة الخامسة اللي عليا فيها بتبادر وتقرب من شيهان، بعيد عن إنها محتاجة حد يسندها دلوقتي واللي معاها في كل الحق، بس الحقيقة كان المفروض هو اللي يقرب منها مش هي. بس لما شيهان غمض عيونه إنه مش قادر يتحمل أكتر من كده، مش قادر يواجه نفسه حتى، لأن القرب منها بالنسبة له مش بس خطر، ده نهايته. هو فعلاً شيهان دلوقتي بيعيش وجع حب مش عادي، رغم إنه بيحب عليا ورغم كل مشاعره اللي باينه في عيونه، بس برضه مش قادر يقرب منها. ليه؟ لأنه جواه إحساس بالذنب قتله. هي زوجة أخوه، حتى لو الجواز ده كان بس على الورق، هو بيهرب من مشاعره، وكل مرة بيهرب بيوجعها ويوجع نفسه أكتر. بس المرة دي هل شيهان هيواجه؟ ولا هيكرر نفس الهروب اللي بقى أسلوبه في الحياة؟ ولو رجعنا للتسريبات اللي كنت شاركتها معاكم قبل كده، اللي شفناه إن شيهان وعليا كانوا في مكان واضح إنه كان بالنهار. يعني تصوير مشهد السينما استمر من النهار لحد الليل، وده معناه إن شيهان وقتها ما كنش لسه عارف بخبر حمل مينا، لأنه لو كان عارف كان تصرفه هيبقى مختلف تماماً. بس بعد اللحظة دي هو فعلاً ساب عليا وراح للمستشفى عند مينا، وده بيأكد إن الخبر وصله بعد ما ساب عليا. يعني في حاجة حصلت غيرت مجرى تفكيره. تابعوا معايا للتحليل للنهاية عشان هنتكلم بالتفصيل عن اللحظة اللي جمعت شيهان وعليا في السينما، اللي كانت من أقوى لحظاتهم. وفي آخر التحليل مفاجأة هقول لكم عليها محدش هيتوقعها وهتصدم عليا بشكل كبير. شيهان دلوقتي في أخطر رحلة في حياته، رحلة البحث عن قاتل بوران. الموضوع ما بقاش بس وجع فراق، ده بقى انتقام ودم، وحقيقة لازم تطلع للنور. التسريبات بتأكد إن شيهان وعليا يتواجدوا سوا في مكان غامض، وكان فيه أصوات صراخ عالية، وأتوقع إن ده هو نفس المكان اللي هاليس قال لشيهان عليه، اللي فيه الراجل السوري، الراجل اللي كان ممكن يكشف الحقيقة. بس الصدمة إنهم هيلاقوه مقتول هناك، يعني في حد سبقهم، حد بيبعدهم عن الحقيقة. وكل ده ورا عصابة كبيرة في ماردين، العصابة اللي متورطة في قتل بوران واللي بتحرك كل حاجة من ورا الستار. والمفاجأة الأكبر، أجمل الكل مستني خروجه من السجن وفاكرين إنه مظلوم، بس الحقيقة صدمة. أجمل هو السبب الأكبر في موت بوران، رغم إنه اعترف قبل كده بحبه لبوران وقال مستحيل يأذيه، بس هو اللي سلم بوران للمافيا. عارفين حصل إزاي؟
سمع من هليس بمعلومة خطيرة، وهو اللي بلغ العصابة بمكان بوران. يعني هليس كان مجرد طرف، لكن أجمل هو اللي فتح الباب للكارثة. والنتيجة؟ بوران مات، والمفاجأة إن أجمل نفسه هيعيش وجع الانتقام، لأن عقابه مش الموت، عقابه إنه يتوجع وهو شايف ابنه مات بسببه. يعني اللي كان فاكر إن قصة الانتقام خلصت، لا، دي لسه بتبدأ. تشيهان هيكتشف إن هاليس كان طرف، إن بوران نفسه كان بيشتغل معاهم. يعني تشيهان مش بس هيتصدم في اللي قتلوا بوران، ده كمان هيتصدم في بوران نفسه اللي اتورط مع ناس خطر وكان جزء من لعبة أكبر من كل اللي حواليه. الصدمات مش هتخلص، واللي جاي تقيل. صداقات قررت تضرب ضربة موجعة، بس صداقات ما بتهزرش وقرارها جاهز. في الحلقة الجاية رد صداقات هيكون قاسي ومفاجئ. هتدخل القصر بكل ثقة وتقف قدام الكل وتجيب مينا معاها وتعلن قدام الجميع اللي حمله في بطنها هو ابن الآغا، ابن رئيس العشيرة وسيدة هذا القصر الحقيقية. هي دي. يعني الحرب بين عالية وصداقات دخلت مستوى جديد، والمفاجأة إن صداقات هتنجح فعلاً تقنع مينا تيجي القصر وتستخدم حجة قوية. الطفل في خطر ولازم راحة تامة، وطبعاً في عذر زي ده محدش هيقدر يرفض، وده في حد ذاته رسالة قوية من صداقات للجميع إنها رجعت تفرض وجودها. والمفاجأة اللي هتقلب كل حاجة، تشيهان بعد ما يعرف بخبر حمل مينا هيوصل للمشفى ويبص لمينا ويقولها بكل برود وحسم: أنا هقبل بالطفل، بس مش هقبل بيكي. لو هفكر أعيش مع حد يبقى مع اللي بحبها، مش مع واحدة مشاعري ناحيتها منتهية. الصدمة بتوقع مينا وبتتحول عندها مشاعر الغيرة والحب لغل وانتقام. مينا مش هتسكت، هتهدد تشيهان إنها هتبعده عن عليا زي ما هو بعد عنها، وهتبدأ في تنفيذ خطتها القذرة. أول خطوة، تتفق مع صداقات إنها تنتقل للقصر بحجة إن الطفل في خطر ومحتاجة راحة. وطبعاً صداقات ما صدقت، وهتفتح لها باب القصر ومينا هتدخل وتستقر في غرفة فكرية. وهنا تبدأ أقوى مواجهة، صداقات ومينا ضد عالية، حرب نفسية ومؤامرات ونظرات كلها سم. بس اللي هيحصل بعد كده مش هيكون على مزاجهم. تشيهان هيبدأ يكسر الصمت ويظهر حبه بوضوح قدام الكل، قدام مينا وقدام صداقات، قدام كل القصر. هيمسك إيد عالية ويبص في عينيها ويعلن إن دي هي المرأة اللي بيحبها. والمفاجأة الأكبر إن مينا بنسبة كبيرة هتخسر الطفل، وده اللي الجمهور كله مستنيه. مشهد تشيهان وعالية، التسريبات بتقول إن في المشهد ده عالية هتتقدم خطوة جريئة جداً. هتقول لتشيهان إنها بتحبه وإنها مش قادرة تأجل مشاعرها أكتر، خصوصاً بعد خسارة أمها. عالية هتقرر تعترف وتنفذ وصية أمها اللي قالت لها إنها لازم تسمع لصوت قلبها، وإنه حان الوقت علشان تواجه مشاعرها. ولكن المفاجأة، في توقع بيقول إن تشيهان هيفاجئها برد غير متوقع. هينظر ليها بكل هدوء ويقول لها: أنتِ زوجة أخي فقط. الكلمات دي هتكون صدمة لعالية، لأنها كانت متوقعة رد فعل مختلف منه. تشيهان مش قادر يعترف بمشاعره علشان إحساسه بالذنب، وبيهرب من مشاعره تجاه عالية، خصوصاً إنه شايف إنها زوجة أخوه، وده اللي بيمنعه من الاقتراب منها. وفي اللحظة دي عالية هتنهار وتغادر المكان مكسورة القلب، مش قادرة تتحمل الصدمة دي. المشهد ده هيبقى مليء بالتوتر والدراما، ولكن أنا توقعي عكس كل الكلام ده. زي ما شاركت معاكم، التوقعات بتقول إن المشهد ده هيكون مشهد اعتراف مشاعر بين تشيهان وعالية، لأنه مستحيل يهرب من مشاعره للمرة دي. مشاعره تجاه عالية وأحاسيسه كلها هتجبره يعترف في اللحظة دي. الترتيب المتوقع للأحداث هيكون كالتالي: 1. مشهد السينما. زي ما شفتوا في التسريبات، المكان كان في النهار، ومدة التصوير كانت من النهار لحد الليل، يعني مشهد طويل ومليء بالتفاصيل. عالية هتكون متأثرة بعد وفاة فكرية، ومن خلال مشاهدة الفيلم هتتذكر والدتها، وده هيخليها تتأثر أكتر وتقرب من تشيهان. تشيهان هيحس بمشاعره تجاه عالية. قد يكون في لحظة حاسمة، لحظة الاعتراف. هنا بيبدأ تشيهان يواجه مشاعره اللي كان بيهرب منها طول الوقت. في اللحظة دي ممكن تشيهان يقرب من عالية أكتر ويقولها كلمات تعبر عن حبه ليها أو يبوسها بسبب تأثره الكبير بيها وحنينه تجاهها. ولكن المفاجأة، في وسط اللحظة دي هيتلقى اتصال من صداقات يقول له إن مينا تعرضت لحادث وإنها حامل بطفله. ده هيصدمه بشكل كبير وهيخليه يحس بكارثة جديدة دخلت حياته. على الرغم من الصدمة الكبيرة، تشيهان مش هيقول لعالية بالخبر ده، هيحس بالصدمة وبالحيرة. تشيهان هيروح لصداقات
ومينا علشان يعرف تفاصيل أكتر عن الحادث ويشوف حل مينا. في المقابل عليا هتروح على القصر في حالة من الفرح بسبب إحساسها بالحب تجاه جيهان، وهتقرر تضع صورته مع دينيز في القلادة أو السلسلة كدليل على مشاعرها وحبها تجاهه. قولوا لي في التعليقات إيه توقعاتكم؟ أنا شخصياً أتوقع إن جيهان مش هيهرب المرة دي، هيخوض التجربة مع عليا، لكن هل هيكون الوقت مناسب؟ ده اللي هنعرفه قريب.